السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. راني راح نحضر معكم كيكة تاع عيد ميلاد سعيد تاع بنتي. راني شوفي درت قرصة تاع ملح وربع حبات تاع بيض، هيا ونضربهم معاكم حتى ورايح ندير كاس تاع سكر وكاس حليب وزوج كيسان فرينة ونص وكاس تاع زيت ماهوش معمر، خاص صباع واحد. وراني راح نضرب معاكم وان شاء الله ان شاء الله تحضروا هذه الكيكه وتشوفوا كيفاه تخرج معاكم. كاس تاع الزيت قد ما يبيض الخليط، هيا ديروا الزيت ها هكذا، ضربوها ضربوها ان شاء الله تخرج معاكم. تشوفوها تبعوا الفيديو حتى الاخير وتشوفوها كيفاه تخرج معاكم. وان شاء الله نتمنى لاخواننا المغاربية، نتمنى لهم ان شاء الله الله يجعل ربي اللي ماتوا الله يرحمهم، واللي راهم مجرحه الله ربي يشفيهم. ونتمنى لبنتي ان شاء الله عيد ميلاد سعيد. هيا وندير معاها ونزيدها كاس تاع الحليب، هيا ونضرب. شوفوا ديروا شوية الكاس تاع الحليب وشوفوا كيف تجيكم دايرة. والله واحد الكيكه كاع مكاش. جربي وديري وانتي ما خسرتي، ديري كاع اللي تيتسيي وديري الاخرى تاع كراميل، شوية تاع كراميل، وخلطي ضربي مليح مليح. ومن بعديها الا عندك هي من الاحسن ديري ال batteur، ومن بعد ديري الفارينه. ما تظليش زعما تقولي la génoise ولا هي تجي شابه، والله تجي تقولي la génoise. ما زعما ديري كي زعما كلي زعما راكي تصنعي في وتجي مشربه وتجي شابه وتجي خفيفة. هذا الكاس الثاني ديري بكل هاو ديري paquet تاع la levure وديري مغرف معاها، paquet ومغرف يسمى paquet ونصف هكذا. ما تخافيش زعما تجي ها كيف يجي. زيدي هذا النصف المغرف تاع خل بات تحسن لك العجينة، العجينة تجي شابه تجي خفيفة. هيا ومن بعديها تروحي ديريها في ال plat وديريها في الكوشة هاك. طلي الاخر تاعك بالزيت ولا بالزبده ولا، وتزيدي ديري شوية فرينه باه ما تلصقلكش، ولا الا عندك papier cuisson ديري papier cuisson normal. زعما هذا انا منين مدور ما جيت نعبر له هذاك اللي يكون carré، انا بغيت نديرها معاكم في هذا مدور. درت الخوها تاع ال carré، وهي ان شاء الله نتمنى لها عام سعيد، وان شاء الله دراسة جديدة ان شاء الله، ولا يجعل ربي يدعو معنا الصحة. هذا مك الصحة هي وما هذا العيد ميلاد ما كاش كاع منه. انايا منين هما صغار راني ندير لهم ونفرحهم، هذه منا تاكلوها ماناش زعما نتقلدوا حنا بالقور ولا حنا رانا اثنين تاع شونتي. ديري لهم كاس وشوية ماشي كاس وربع هكاك تاع ماء واحد اخر وضربي، ها ماهوش النصف، وضربي حتى كي طلع معاك كاس بارد تاع الماء، كاس ونص لازم يكون من الثلاجة، وضربي حتى كي تطلع معاكم. كاع ما كاش اللي ما يعرفش كيفاش شانتي كيف يطلعها، وما كاش اللي ما يعرفش كيفاه سيو نتوما ديروا. شوفي ومن بعد ديري flan caramel مع الشانتي كيما يطلع، ديري شيكولا ولا كراميل ولا اللي يطلع لك انتيا ديري، زعما على حساب انتي اللي تبغيه انتي ديري هكذا. خلطي مليح كي هكذا ضربي مليح وديري وشربي. شوفي الاخر والله ما صورت معاكم تاع الطبقة الاولى درتيها، ديري لها تشربيها ومن بعد ديري لها كريمة شونتي، ومن بعد زيدي ديري الطبقة الثانية. فاني شربيها مليح، زعما ماهيش هي تبان لكم كيما هكا، ماهيش محروقه ولا هي تبان كيما هكا، وانتي هو الزواق هو اللي درق كاع العيوب. هيا شربيها مليح، كي تشربيها كاع مليح من بعد ديري لها هكذا، شربيها مليح. ديري كاس تاع سكر وديري كاس ونص تاع ماء، خلي الشربات كي ديريها قبل لا ديري طيبي الشربات وخليها تبرد، ديريها على جهه وخليها وبعدين انت راكي طيبي فيها، وكي حتى خلي حتى الكيكه تاعك تبرد وبعدين تشربيها، ما ديريهاش هكاك سخونه. انا طيبتها الصباح حتى الحشيه بعد درتها حتى تبرد، ديريها في الثلاجه ولا ديريها برا الا كان الحال بارد، وخليها كي تبرد مليح عاودي ديريها شربيها، ومن بعديها فنديريها في ال congélateur. يطلع لك ديريها الفوق في المجمد ولا ديريها تحت كيما يطلع لك. ومن بعديها ديري لها شونتي، هيا هكذا كيما يطلع لك انتيا، ديريها بشوكولا، ديريها بشونتي، ديريها كاع اللي عندك انتيا ديري بها، ما تقيديش زعما هيا. ومن بعد ديريها كريم، ومن مع الحاشيه درت لها كيما يطلع لك ديري كاوكاو، ديري انا درت لها القطايف محمرين هكا، يتباعوا هكا محمرين، جات شابه بالقطايف هكا، كاين شابه بزاف تخرج. وديريها كيما هكذا. لا انا تاع كي تاع بنت درتها لها بالتاع هكذا تاع ال fraise، كيما يطلع تجيبي ال fraise، تجيبي الكيوي، تجيبي كاع راهي كاينه تاع الليمون اللي تحوسي عليها تصيبيها واجده. تبغي تحضريها لروحك تحضريها لروحك، انا جبت كلش زعما واجد هكذا زعما. وانتي كيما تعرفي انتي ديري الزواق على حساب تبغي تكلفي روحك وتزوقيها زواق شباب، تبغي الا درتيها لوحده ولا درتيها غير للدار لولادك كيما على حساب ما تستطيعي انتي. ولا قالت لك وحده ولا زوقيها، لا ديريها لا شابه على حساب هكذا عشوائي زعما ما كلفتش روحي. المهم ان نفرحهم، فرحي وليداتك وما تخليهمش هكا يقارعوا. هي قالت لي ماما العام اللي فات ما درتيها ليش، السنه لازم ديريها لي. والله ما شافتها حتى فاجأتها به. من تا حنا نديرو السبب بولادنا، حنا كاع رانا ناكلوها، ماهيش غير اللي هذاك اللي زعما. ان شاء الله يا ربي الصحه وطويله العمر، ولا يجعل ربي نتمنى لها عام سعيد ودراسه جديده، وان شاء الله ربي. وديروا وسيوها وتبعوا الفيديو للاخير وشوفوه، والله ما تندموا تصنعوها، والله الا رحمتوا عليا. تقولوا شوفي كي جات كاع شتا كاين، جات ديري شوفي ديري زوج طبقات تجي كاع شتا كاين عاليه. ولا تبغي ديري غير في الصغير وتقطعيها على زوج ديريها. انا درتها كبير، درت زوج طبقات، درت طيبت الطبقه الاولى زدت الثانيه. وسييها وشوفي ماكش راح تندمي. تاكلي وتوكلي. والله جات ما شاء الله. شوفي جات تقولي خير ما la génoise هكذا. شوفي ذوقيها جات لذيذة. هيا ونتمنى لكم ونتمنى لبنيتي عام سعيد ودراسة جديدة، وإن شاء الله يا ربي الصحة وطولة العمر، وإن شاء الله يا ربي بارطاجوا هذا الفيديو مع بنياتكم ومع اخواتاتكم ومع صحاباتكم، وربي يعطيكم الصحة وطويلة العمر. وإن شاء الله يا ربي نتمنى للمغاربة إن شاء الله يا ربي، نتمنى لهم اللي ماتوا الله يرحمهم، واللي راهم حيين الله يجعل ربي شافيهم، وإنا لله وإنا إليه راجعون. ما عندنا ما نديرو، هذا قدر الله، واحد ما عنده ما يدير، واحد ماهوش بعيد على ربي في دقيقة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيو هذه الكيكة.